في الفيديو ده هنعرف ازاي نعمل البابل ده اللي هو البابل، يعني لما بضغط على البوتون بيطلع لي البابل اللي فيه كوبي وكات وبيست. هعمل امبورت للاب. الاب دي الكلاس اللي بتعمل لي واجهة، ودول الامرين اللي بيعملوا لي الواجهة، وما بين الامرين دول بحط جوه الاوامر اللي انا عايزها. وهعمل امبورت للفلوت لاي اوت، وهعمل import للبابل، وهعمل import للبوتون عشان اعمل بوتون. هعمل import للويندو دي عشان خاطر اقدر اعمل لون للواجهة، وهكتب window dot clear color وبحط اللون اللي انا عايزه هنا. دول ال RGB color اللي هم الثلاث خانات دول، فانا بحط نسبة من 0 ل1، فانا هاخد نسبة 2/10 من الاحمر. تعالوا نعمل البابل. بستخدم البيلدر دي لايبرري وظيفتها انها تقرا الاوامر من الملفات الخارجيه او من الملف نفسه ده. builder.load_string، وهكتب اي متغير انا هسميه cut copy paste، وهعمل ادي اهو بابل كونتنت دي البابل بتاعتي، وهحط جوه البابل دي البابل بوتون. هعمل اول واحد التكست بتاعه هسميه cut، والتاني كوبي، وتالت بيست. لو عملت رن مش هلاقي اي حاجة ظاهرة معايا. ليه؟ لاني لازم اعمل بوتون واخلي البوتون لما اضغط عليه يطلع لي البابل، وكمان لازم اعمل كلاس للبابل دي عشان تتنفذ. ده الكلاس اللي هنعمله بنفس الاسم بالظبط كده، هو اللي هينفذ البابل. طيب تعالوا هنا نعمل البوتون، والتكست بتاعه بريس هير، اي تكست طبعا يعني، وعايز اقول البوتون لما اضغط عليك اظهر لي البابل من خلال الكوماند ده. الشو بابل دي هي اللي هتظهر لي البابل دي اصلا. لو عملنا رن مش هنلاقي في اي حاجة ظاهرة برضو. عشان تتنفذ الكلاس بتاعت البابل دي لازم نروح للكلاس الاساسي ونكتب return بابل بس كده. تعالوا نعمل رن، هنلاقي البوتون ظهر معانا بالشكل ده، ولو ضغطت على البوتون هيطلع لي البابل. تعالوا نظبط الاحجام. عايزين نصغر البوتون ونخليه مكانه في المنتصف. size_hint 15 من 100 و7 من 100، يعني عايز العرض بتاعه يبقى 15% من العرض بتاع الواجهة، والارتفاع بتاعه يبقى 7% من الارتفاع بتاع الواجهة. وبعدين pose_hint ده عشان خاطر احرك البوتون، انا عايزه يبقى عند 4/10، يعني 40% من الاكس وعند 50% من الواي. طيب نظبط الحجم بتاع البابلز. size_hint none ونone، والسايز بتاعها هخليه 160 و50. ده العرض بتاعهم التلاتة على بعض يعني، والارتفاع بتاعهم التلاتة على بعض. وهخلي مكانهم فين؟ هخليهم فوق البوتون على طول. البوتون الارتفاع بتاعه 5/10، انا هنا هخليهم عند 55%، يعني فوق البوتون على طول. طبعا ممكن اخلي الكات والكوبي والبيست يعملوا فانكشن معينة او ينفذوا حاجة، بروح لكل واحد منهم واخليه ينفذ فانكشن معينة لما اضغط عليه.